هنا ده. انا عشان يتيم ومسكين وعندي عيال وعندي هرقان تعمل فيني كده. يا تي انت يعني انا عشان يتيم اخلي لك حقي انا؟ دي اقساط، ده بنجز انت شلته، ما دفعت قروش ولا قرش ما دفعته يا اخي. ما بندفع لك يا رقصتي يا ما تبقى زول شرفان، ما بندفع لك. بعدين تعال اسالك سؤال. انت عرفت كيف انه انا قاعد في بيت ام بلينا؟ ما بالشم والله، شفت محل ما تمشي انا بعرفك بالشم كده، انا بحدد لك انت وين. ادفع قروش البنجز. ما بندفع، لازم ادفع بس. تفضل انا بالله. ادفع بس. خلاص عرفناك يعني زي شمام، خلاص من فصيلة الشمامين. شمام اي ماشي بحقي. هاك دي ده قسط بتاع شهر الفات، شهر الجاي ان شاء الله فيما بعد لغاية ما الامور تظبط. وزعت منقذك ناقص دم عديل كده، انا بس مشيتك زي قلت عشان ما ارجعه لك. ما شغلت انا ناقص دم ولا ما ناقص دم، بديك بس قسط، القسط الثاني جاي سريع. امشي على القسط، انا زول شاميك ذاته. شمك معاك. الله يخليك. ان شاء الله الحفرة البغايه دي تتكوت فيها تنتهي على عشان ننتهي من القسط ده. زول سخي جدا يا اخي.